صدقني انا واقفة حذاك وخايف لا يتيح هذاك. ها هو القوس، ها هو بحذاكم، يعني تجي فيه ال touristes، تجي فيه العباد، العالم الكل يجي لهنا، فهمت؟ في وسط البلاد، كان في وسط البلاد هكا، مالا في الاحياء الشعبية كيفاه؟ فيه ريحه مش ريحه، راه مش عادية جملة. فما ريحه؟ فما ريحه مش عادية، تقف هنا تشم الريحة يا لطيف. حيوتنا طاحت، جوعونا، عرونا، ما فهمتش انا وين ماشيين بينا. تونس قبل كيفاش كانت، تونس توا كيفاش؟ تتمنى تتعدى منا، تتمنى تتعدى منا. هاك السوبيتكس ولا شنيا والحرابش والسكريت وكل شيء، حالة حالة، حتى من الحنوشة عمناو الخرج حنش. دولة مسلمة تحبها تونس تهدم ولا شنيا؟ هي وسط البلاد هاي تهدمت. كي كانت تهدمت هذيا وتزيدوا القدام، يعني يتهدموا القدام هذوكم يزيدوا يتهدموا، شو بقى فيها؟ شو بقى؟ يبقوا ضحكه. تهز وطيح، خليها parking، نظفها، خل تبقى parking، خل تبقى parking خير ما تبقى كيكة. هما تجرد ذوما عليها احنا تحتها شنيا ذيك خنيسك السكرجي والزبرطه يسكروا غادي. فما ريحه خايبة، وريحه خايبة ديري عليها انت شنيا ذيك، شي يخوف عليه. هما ما يرمرموش وينظفوا ويقدوا يعطوهم هكا الزواولة هذوكم اللي باتوا تحت الحيط على كردونه تكروها لهم حتى بالنهار. حسرة هي الدنيا، مشيت الدنيا، مشيت تونس. كنت تتعدى من هنا تبدا تفرح تشوفك البني وك الديار العربي وك الباب الخوخه وينهم وينهم؟ تلقى بقى القوس هذاك تحت ميلان هذه. احنا توا في بلاصة تبعد 100 متر على وسط البلاد، جينا صورنا فيها قبل وعاودنا رجعنا لها توا. وين وها هو القوس، ها هو بحذاكم، يعني تجي فيه ال touristes، تجي فيه العباد، العالم الكل يجي لهنا، فهمت؟ في وسط البلاد، كان في وسط البلاد هكا، مالا في الاحياء الشعبية كيفاه؟ احنا هوني على شنو نحكيو؟ نحكيو على هذا الشيء هذا، نحكيو على الدم هذا اللي طايح تو لي قداش؟ هو قريب الشهر هذا توا طايح، ولا جا ولا طلوا ولا شافوه ولا شو الحال هذي؟ معناتها النهج تسكر، النهج تسكر وريحه فيه ريحه مش ريحه، راه مش عادية جملة. فما ريحه؟ فما ريحه مش عادية، تقف هنا تشم الريحة يا لطيف، وكان تشوف يعني في الليل مخ ريحه مش عادية، حتى الصغار مرضوا. انت ميمتي تسكن هوني، معناتها تقلقت من الشيء هذايا؟ بالطبيعة بالطبيعة. اخي هذايا هذه وسط بلاد بربي، وين البلدية؟ هذايا نهج القمرق، نهج سيدي قدوس، هذايا ما بين الحبسيه وباب بحر، خطوة على الحبسيه وخطوه على باب بحر سيدي قدوس. حيوتنا طاحت، جوعونا، عرونا، ما فهمتش انا وين ماشيين بينا. قلت لي جوعونا. اي جوعونا، عرونا، ديارنا طاحت، بلايصنا ويني وين، حتى تخرج تبدا مش مرتاح. صدقني انا واقفة حذاك وخايف لا يتيح هذا. ميمتي انا نقول لك ميمتي قدر ومعزه، انت اكبر مني عمر وسن وقدر وتعرف كل شيء، ما تعرف تونس قبل كيفاش كانت وتونس توا كيفاش. تتمنى تتعدى منا، تتمنى تتعدى منا. كيفاش كانت قبل؟ وبرا شو باب نار وباب جديد برا هاكل كلها تهدمت. عليه عليه وسط البلاد هذه. انا معناتها جاتني برشا تشكيات من المتساكنين اللي يسكنوا هوني، وانت زاد تسكن هوني، يتاكد لي تو يتم لي برشا يقول معناتها راهي بلاصة ولات مرت على المنحرفين، ولاو يجوا المنحرفين هوني، ولاو معناتها حتى السوبيتكس يجوا هوني يزرقوا السوبيتكس، يجوا معناتها كل شيء. حاشيك السوبيتكس ولا شنيا والحرابش والسكريت وكل شيء، حالة حالة، حتى من الحنوشه عمناو الخرج حنش. حنوشه؟ اي حنش خرجوا من هنا والله، وجريبه والكل. ها هي تحكي لك. معناتها سامحني، رانا نحكيو على امطار تفصلنا على الشارع حبيب بورقيبه، نحكيو على حنوشه وروايح بالحق لا تطاق. روايح لا يوريك، روايح لا يوريك، وناموس اقسم بالله. انا بنت بنتي صغيرة عمرها عامين، جات قرصتها ناموسه، قرصتها ناموسه اقسم بالله. يلا مش هذايا الكل اسرح وجهها الكل مشى. انا حتى بناتي ما يجونيش هنا، ما يجونيش من الريحة والناموس، وعندهم خشاشر ما يجونيش. يا تعرف البلاصة اللي احنا فيها هي بلاصة محلاها، ناسها محلاهم، اما الحاجة اللي تغير تهزت في الفام. انا ما نجمتش نبعد عليها، مسقط راسي هوني، انا ما نجمتش. اما تهزت في الفام، ولات مرتع المنحرفين، ولات معناتها اللي ما عندوش وين يرقد يرقد هوني، ولات معناتها ولات مهجوره، مهجوره، ولات وكر الفساد. اي بالطبيعه، بالطبيعه. علاش انا كي ريتكم بقيت هكا نتلف؟ شكون اللي داخلين هنا؟ الناس خفت، تخاف، خفت. معليش، انا جا الظلمة كي معناتها التالي تدخل التالي تلقى جا ظلمه. مسلمين فيها الدوله، مسلمه. تحبها تونس تهدم ولا شنو؟ هي وسط البلاد هاي تهدمت. كي كانت تهدمت هذيا وتزيد ياكل القدام، يعني يتهدموا القدام هذوكم يزيدوا يتهدموا، شو بقى فيها؟ شو بقى؟ يبقوا ضحكه. وين ماشيين؟ والله ما نعرف وين ماشيين والله وليدي. الدم هذا وقتاش ناوي يمشي يهزوه؟ والله ما نعرف. مشى لهم جاري ومشاو لهم من غادي كجيران من غادي، كلمناهم جاو شافوا ومشاو. عطاو نجو نهزوه ندرا شنو وكاها، خاطر قال كي نهزو الردم هذايا هذيك تطيح، تهزو طيح، تهزو طيح، خليها parking، نظفها، خل تبقى parking، خل تبقى parking خير ما تبقى كيكه. هما ديار الظلمة عليها احنا تحتها شنيا ذيك خنيسك السكرجي والزبرطه يسكروا غادي. فما ريحه خايبة، وريحه خايبة ديري عليها انت شنيا ذيك شي يخوف. مش تو ديار ذوم يسكنوا فيهم هما ولا كيفاه؟ هذوما فارغين. علاش ما يعطيهمش الناس المساكن ما عندهمش؟ به هيا قلت انت اكلي بيتو في الشارع الحبيب بورقيبه واللي بيتو تحت les arcades، عليهم ما يرمرموش وينظفوا ويقدوا يعطوهم هكا الزويوله هذوكم اللي بيتوا تحت الحيط على كرذونه تيكروها لهم حتى بالنهار وخلي يدخلوا يباتوا. بنات صغار هكا يباتوا تحت الحيوط، ولاد بنات صغار، بنات صغار. اخرج الشارع حبيب رقيبه برا شوف شي عايف عليه كيما هذوما توا هذي عليه ما ينجموش يرمرموها، ينجموا يرمرموها ويقدوها ويعطوها لك القليله، خل تسكن العباد، خليك اللي تحت الحيوط يسكنوا. معناتها ديما يقولوا كلمة يقولوها ناس بكري، يقول لك ناس زمان تلقاهم ديما في المدينة العربي واشتروا معناتها البلدية صحاح مشاو وخرجوا ما قعدوش. يا حسرة وين هما؟ يا حسرة، يا حسرة يا دنيا، مشيت الدنيا، مشيت تونس. كنت تتعدى من هنا تبدا تفرح تشوفك البني وك الديار العربي وك الباب الخوخه وينهم وينهم؟ بقى القوس هذاك تحت ميلان هذايا. كي نقول لك ميمتي انا توا جيتك ضيف وباش تعشين. مرحبا بولدي، ادخل ونعشي ولدي. ريت محلاها الكلمة والله. مرحبا بيك يا شومي، ادخل ونعشي ولدي ومرحبا بيك، ما فما حتى مشكل. محلاك يا ميمتي. يعيشك يا وليدي الغالي. ما هاك ترى في الدنيا، الدنيا قصات علينا. والله قصات علينا الدنيا بالحق، قصات الدنيا. نقول لك يا ميمتي شنو تتمنى انت؟ ما عندي ما نتمنىش، مش نتمنى في الدنيا دي. شنو حسب رايك؟ ما عادش واحد يتمنى.